لله الذي أعاننا على صيام هذا الشهر الكريم، وجعلنا في الأزل مسلمين. نحمده سبحانه وتعالى حمدا كثيرا، ونسبحه بكرة وأصيلا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى واعتدى وخسر خسرانا مبينا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، نحمد الله أن أعاننا على صيام هذا الشهر، وأوشكنا على إتمامه. نحمده سبحانه وتعالى على ذلك حمدا كثيرا، فما أسعد من وفق إلى السعادة، وما أتعس من عاش حياته في الشقاوة. اليوم أود أن أتحدث عن شيء بهذه المناسبة، ألا وهي محبة النبي صلى الله عليه وسلم. وجاء في الأثر: لا تقوم الساعة حتى يعطى حقي لشرار خلق الله. لا تقوم الساعة حتى يعطى حقي لشرار خلق الله. أيها المسلمون، وسنأتي إلى هذا الأثر لنشرحه، وقبل أن نصل إليه لا بد أن نقطع مراحل في تبيين محبة النبي صلى الله عليه وسلم. اعلموا أسعدكم الله، أجمع أهل العلم وأهل الذوق أن القلب لا يجتمع فيه حبان. هناك حب المالك، وهناك حب تحت السيطرة. أما الحب الذي تحت السيطرة فليس حديثنا عليه اليوم،
وصلنا إليه. والدليل على ذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ماله وولده والناس أجمعين. ويروى: وولده والناس أجمعين. وقد قرئ بها في قوله تعالى: ماله وولده. لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ماله وولده والناس أجمعين. فقال له عمر بن الخطاب: أحبك أكثر من كل شيء يا رسول الله إلا على نفسي، فإني أحب نفسي أكثر منك. فوضع صلى الله عليه وسلم يده الشريفة على صدر عمر فقال: حتى على نفسك يا عمر. فقال عمر بن الخطاب: والله ما رفع يده حتى صرت أحبه أكثر من نفسي، حتى صرت أحبه أكثر من نفسي. فأخبره عمر بذلك، فقال له صلى الله عليه وسلم: الآن يا عمر، الآن يا عمر. فهذا الحب هو الوحيد الذي يتملك القلب ولا يزاحمه حب آخر. وصدق الله العظيم إذ يقول: ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. جعل الله تعالى له قلبا واحدا، فمن ادعى أنه يحب هذا حبا فوق الطاقة ويحب الثاني فوق الطاعة فهذا غير مقبول ومعقول. وما فائدة حب النبي صلى الله عليه وسلم؟ فائدة حب النبي صلى الله عليه وسلم أن يمنع كل حب مغاير. فهنا نقف وقفة. ما هو الحب المغاير؟ لم نشرح لكم قضية الحب المغاير. هناك كما قلت لكم حب يمتلك القلوب، وقلت لكم لا يمكن أن يحب الإنسان أحدا أو لا يمكن أن يأتي حب يتملك القلب غير الحب هذا. والآن انتقلنا بكم إلى الحب المغاير، معناه الحب الموافق إذا أمرنا أن نحب الأنبياء والمرسلين فهم في صف واحد فقد يدخلون في حب واحد. هنا تحب الصفة وقد تتغلغل الصفات في القلب فتتملك القلب تحت الاتحاد والوفاق والاتفاق، وبذلك تصبح محبا. هذا أمر وارد، غير أن حب النبي صلى الله عليه وسلم يجب أن يكون متوجا فوق الحب كله فوق الأرض، حتى إذا كان في أرضية الوفاق. أما الحب المغاير فلا يمكن أن يزاحم الحب الأول ولا يمكن أن يتملك القلب بأي حال من الأحوال. من أحب رسول الله صلى الله عليه وسلم
سيعصم من حب الدجال لأنه حب مغاير، وسيعصم من حب أعوان الدجال، وسيعصم القلب يعني من حب الشياطين، ومن حب الأباليس، ومن حب أهل الهوس والخلط. تلكم هي بعض الفوائد من حب النبي صلى الله عليه وسلم. فبعض الناس لا يدركون الحب ولا يعرفون الحب، فيتركون قلبهم شاغرا، فيأتيهم حب من حيث لا يدرون، وقد يكون من الحب المغاير، فيقعون فريسة للأهواء وفريسة للضلال وفريسة للمروق والفسوق. ويقول الشاعر: عرفت هواها قبل أن أعرف الهوى، فصادف قلبا خاليا فتمكنا. من ترك قلبه شاغرا من حب النبي صلى الله عليه وسلم فكل حب قابل لأن يدخل في هذا القلب، فقد يحب إبليس، وقد يحب دجالا، وقد يحب مالا، وقد يحب، فبذلك يموت وهو محروم من محبة النبي صلى الله عليه وسلم. قد ندرس الحب ولكننا لا ندري ما حقيقة الحب. ومع الأسف هناك طائفة من الناس تقول الحب هو الاتباع. اتباع من؟ يقولون الحب هو اتباع النبي صلى الله عليه وسلم وبس. وحتى قالوا إن العشق لم يرد في حديث صحيح، وأبطلوا كلمة العشق في القاموس، في قاموس الحب النبوي. ومع أن حديثا ورد في كتب أهل السنة: من عشق وكتم فعف فمات مات شهيدا، فقال ابن القيم حديث موضوع. ولكن الذي يتأمل أسانيد هذا الحديث يجد أن ابن القيم في واد والحديث في واد. فقد تتبعت أسانيد هذا الحديث برمتها، وناقشت الرجال الذين أخرجوه، فوجدت الحديث حسنا لغيره. لما التعصب؟ لما حشر المحبة في الاتباع؟ أتدرون أين أدى بنا هذا؟ أدى بنا إلى حب كل ناعق فاسد، فتجد الإمام بعمامته الكبيرة يحب أهل الضلال ويحب الاستبداد ويروج للاستبداد. أين أنت من حب النبي صلى الله عليه وسلم؟ يقول القاضي عياض: ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخبصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا. ويقول الذنون: يا رب إن ذنوبي في الورى كثرت وليس لي عمل في الحشر ينجيني، وقد أتيتك بالتوحيد يتبعه حب النبي وهذا القدر يكفيني. يا سيدي يا رسول الله، وقد أتيتك بالتوحيد يتبعه حب النبي وهذا القدر يكفيني. ما أسعد قلبا يدرك هذا، وما أدعس قلبا يراوغ في مثل هذا. فنجد
فنجد أصحاب العمائم يكتبون في الإمامة العظمى، يكتبون في الإمامة العظمى ويأتون بشروط الإمامة ويدخلون في الإمامة أهل الاستبداد. هذا حب للنبي صلى الله عليه وسلم. لو جئنا وتأملنا النفوس التي تموت وتستميت وتذبح مقابل ملحد فاسد، لما؟ لأنهم أشربوا حب هذا الرجل منذ أمد بعيد وفارقهم حب النبي صلى الله عليه وسلم. حب النبي صلى الله عليه وسلم يجعلنا نمتثل أمره، فالمحبة هي أو فالاتباع هو فرع من فروع المحبة، وليست المحبة فرعا من فروع الاتباع. إن هذه المسألة قلب للحقائق. أين أنتم؟ أين نحن من تنزيل الكلمات في أماكنها الصحيحة؟ يقول أبو بكر: بأبي أنت وأمي يا رسول الله. يا ليتكم تعلمون بأبي أنت وأمي يا رسول الله. هناك أناس يقولون بأبي أنت وأمي يا رسول الله ولكنهم يزدارون خلق الله في هذا الزمان. بأبي أنت وأمي يا رسول الله، تفتح بنوكا في أوروبا وتكدسها أموالا. هذا حب للنبي. لا والله، إن المحب لمن يحب مطيعه، أما الذي يدعي المحبة وهو لا يطيع المحب فكما قيل فهو في القياس بديع. إذن فعلى الإنسان أن يدرك هذا جيدا وأن يعلم هذه الحقيقة جيدا ويتدرب عليها جيدا حتى يصل إلى منازل السائرين. فنرجو من الله تعالى التوفيق، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله كما ينبغي لجلاله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. من يطع الله ورسوله أفلح وجهه في الدارين، ومن يعص الله ورسوله خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اعلموا أسعدكم الله، فبعدما بينا مسائل في الحب، تعالوا معنا لنفهم هذا الأثر الذي فيه لا تقوم الساعة حتى يعطى حقي لشرار خلق الله. فنجد أناسا يستميتون لإنقاذ أهل الضلال. فهذا الحق كان ينبغي أن يعطى لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن هذا الحق أعطي لشرار خلق الله. رجل طول حياته يعرض بالأنبياء، عرض بعيسى عليه السلام وسمعته، عرض بالنبي صلى الله عليه وسلم وسمعته، عرض بالقرآن الكريم وسمعته، عرض بالفقه وسمعته، وفتح الحج على مصراعيه لكل أمم الأرض وسمعته. فنجد أناسا يقرنون اسمه باسم الله. لا يا سيدي، الله تعالى قرن اسمه باسم النبي، فقال: من يطع الرسول فقد أطاع الله.
يطع الرسول فقد أطاع الله. قال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. من هو هذا؟ هو الرسول. فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. قال تعالى: قل أطيعوا الله والرسول. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. إذن فهذا الحق أعطي في هذا الزمن لغير رسول الله. لو كنا أعطينا برمتنا هذا الحق لرسول الله لامتثلنا أمره. فنجد الناس تعطي نحورها لفاسد تلعنه الملائكة والناس أجمعون. لماذا أعطي نحري لواحد فاسد؟ فإن النحور لا تعطى إلا فداء للأنبياء، إلا فداء لقدسيات الإسلام. فذلكم هو الحب الذي يترعرع في القلوب. تجد إنسانا يعطي حبه لعلمانية، يعطي حبه لأن القلب فارغ. ونعود إلى قول الشاعر: عرفت هواها قبل أن أعرف الهوى، فصادف قلبا خاليا فتمكنا. وتجد هؤلاء يتذللون للمحبوبين من أمثالهم. تذلل لمن تهوى فليس الهوى سهل، ففي وجه من تهوى الفرائض والنفل. أو كالذي قال: أمر على الديار ديار ليلى، أقبل ذا الجدار وذا الجدار، وما حب الديار شغفنا قلبي، ولكن حب من سكن الديار. وهناك كلمات في هذا الباب من أروع ما قيل في حب الله، أي في التعلق بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام غضاب. إذا صح الود منك فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. فيا ليت الذي بيني وبينك عامر، وبيني وبين العالمين خراب. ذلكم هو الحب. أتعلمون أنكم إذا متم في حب من يهواه الشيطان تحشرون معه، بدليل قول النبي صلى الله عليه وسلم: المرء يحشر مع من أحب. يا ويلتنا إن أحببنا غير من يحبهم الله ورسوله، فنحشر مع الزنادقة والمفسدين. أجارنا الله وإياكم من شرورهم. تريدون أن تعالجوا الفتن والحروب الأهلية والمشاكل في العالم، لأن هذه كلها ينقصها حب الله. فإذا غاب حب الله وحب نبيه المصطفى صلى الله عليه وسلم ظهر حب الشيطان، والشيطان يضرب الناس بعضهم ببعض. ونرجو من الله سبحانه وتعالى التوفيق، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم ارض عن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم احشرنا في زمرتك يا رب العالمين. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم فقهنا في ديننا، اللهم ارزقنا السلامة والأمن في ديارنا، اللهم ابعد عنا المفسدين.
اللهم انحر المفسدين، اللهم انصر المظلومين، اللهم فك أسر المسجونين، اللهم اشف مرضانا يا أرحم الراحمين، اللهم أحسن إلينا، اللهم تجاوز عن سيئاتنا، اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة، اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، اللهم خلص الأقصى من أسره والفقير من فقره، اللهم ابعد عنا ظلمات الجهل، اللهم ابعد عنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غير الذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.